واحد السلام عليكم الخوت، الامور هانيه، عواشركم مبروكه. اللي شرى الحولي مبروك عليه، واللي باقي ما شرى الله يجيب ليه الفلوس بحالي بحالو. اليوم درنا واحد الجولة في مرجان اللي كاين في مدينة مراكش، وطبيعه الحال بغيت نشارك معكم هذه الجولة هذه. طبيعة الحال الحواله موجودين، الخير موجود، كاين الحولي الرقيق، كاين الحولي الغليظ، كاين البرقي، كاين البرقي ديال تامحضيت، كاين مستورد، الخير كله موجود الحمد لله. وطبيعة الحال الأثمنة راه مختلفة، عندنا الثمن ديال السردي الحولي السردي تيدير 83 درهم للكيلو الواحد. طبيعة الحال هادشي راه تلقاو في صندوق تاع الوصف. وكاين البرقي تيدير 77 درهم للكيلو الواحد، وكاين المستورد تيدير 67 درهم. طبيعة الحال غتلقاو في الاخر تاع الفيديو راه غتلقاو الاثمنه كي دايرينهم هما. كي تتشوفوا هذا دابا الحولي الغليظ، هذا السردي حولي غليظ، وهنا احنا تنعبروا هذا الحولي هذا. غنخليكم تسمعوا للسيد كي تيهضر. اسمع لا 83 درهم كيلو. هذا عاوتاني سردي في جهة اخرى تبارك الله. دابا اللي مبيوع تيعجلوه تيخليوه. هذا عاوتاني رقيق، هذا الرقيق، لا عطيك الصحة، هذا رقيق، الرقيق عاوتاني هذاك اللي ملي كنا شفنا قبيلة الغليظ، هذا رقيق. تبارك الله على خير كي داير، ولكن تبارك الله احسن الخليقة. الناس راه كاين الاقبال تاع الشراء والناس تشري. ستة وخمسين. هذا ديال الصبليون، كاين اللي عنده هذوك اقل ديال رومانيا، هادو اللي عندهم بطبيعة الحال بحال شكون لينا. وانا قربتكم الاثمنه، قربتكم الحجم ديال الحواله، وريتكم المستورد، وريتكم ديال البلاد، وكل واحد عارف شنو بغا. عواشركم مبروكه. الله يلا واحد الرومي قال لك واحد.